being special is a burden. لان being special معناها expectations برضه. انت ابني المفضل، انا متوقع منك اكتر منه. يعني دلوقتي الام لما تدي لياسمين وما تديش لهبه ورنا، هتبقى متوقعه مين اللي يخدمها؟ بالظبط، اتس بيردن. حتى لو هي ما قالتوش، فالحل فلما ياسمين تمشي عشان هي عليها بيردن، ايه اللي هيحصل؟ حد هيقرب عشان نفس الام تشوف. في الحاله دي لو هبه قربت، العلاقه بتاعت هبه بالام هتتحسن والام كبيره. رنا هتفضل طول عمرها حاسه ان مفيش فيها ام اصلا، ياسمين هتبقى حاسه انها بيردن وواقفه بعيد. ودي داينامكس موجوده في معظم العائلات المصريه، او معظم العائلات انا شفتها في حياتي يعني، بس في مصر. يس، طب هرجع لك تاني. ماشي دلوقتي ياسمين خرجت وانفصلت لوحدها، هي في الريليشن بتاعتها بقى بره هتبقى عامله ازاي؟ مع البارتنر بتاعها او مع ولادها؟ There's a certain time هنا ياسمين خدت كتير من البيرنت، فغالبا هتخش في ريليشن شيب عامله ازاي؟ متعوده انها تاخد كتير. هو انا في سبيشال بارتنر بيدي بس. هو انا في سبيشال حتى متعوده انها تاخد كتير. عشان كده الشخص المدلع لما بيخش في ريليشن شيب بيحصل ايه؟ بيبقى مهمل لاولاده، بيبقى دايما مش ريسبونسبل عشان هو متدلع، هو اصلا متعود ان هو يحكي. فاوتوماتيكلي انتوا دلوقتي طالبين مني حاجه انا مش تبعي، انا I did not sign up for this. مش كده كتير لما ناس بتجيلي تشتكي من ابوها او تشتكي من امها، particularly الاب في المجتمعات العربيه ايه اللي بيحصل؟ بيبقى متدلع، فدخل في ريليشن شيب لقى نفسه فجاه عنده ريسبونسبيلتي، فهيعمل ايه؟ مش داعي.